مصطفى السيد الذي يتقدم. السيد ينطلق يرسل كرة عرضية، لكن الكرة ما زالت. الرغيب يتقدم في المباراة. الريان من أجل الانفراد بالقمة يبدأ القمة ويسجل هدف المباراة الأول مبكرا يا رغيب، مبكرا يا ريان. ويسلي روبيرو يسجل هدف التقدم البرازيلي. ويسلي يعطي الأسبقية في نتيجة اللقاء للرغيب. شوف الإعادة، شوف روجر قديش، وهذا مصطفى السيد اللي مر وأرسل كرة عرضية، لكن عدت ولا ما عدت؟ عدت ولا ما عدت؟ هل عبرت بكامل محيطها؟ هذه الإعادة وهذا التمركز طبعا من ويسلي اللاعب البرازيلي القادم من انترناسيونال بورتو أليغري، واللاعب السابق طبعا لسنوات طويلة مع بالميراس. ينجح في أن يتقدم بالريان بهدف المباراة الأول عند الدقيقة الخامسة في بداية شوط المباراة الأول في هذا اللقاء. 1-0 الريانية. انطلاقة روجير قيديش يرسل كرة الأمام. مصطفى السيد يحاول في هذه اللقطة. السيد يمرر الكرة عند جابرييل بيريرا. ويسلي الله، بطل هذه الليلة برازيلي رفقة الرغيب اسمه ويسلي روبيرو، سجل الهدف الأول ويضيف الهدف الثاني. الريان شكل ثاني في هذه الليلة. شوف التمريرة، شوف التمركز، الكنترول، وبعد ذلك بالقدم اليسرى قوية جدا من جانب ويسلي الذي يسجل ثاني أهداف الرغيب. ثاني أهداف الرغيب. رغيب يا الريان رغيب. ويسلي الهدف الثاني نعم ياتي عن طريق لحمد الله. عبد الرزاق خلف الدفاع، الكرة للشباب وهدف تقليص الفارق لليوث. هدف تقليص الفارق لليوث الشبابية ياتي مبكرا في شوط المباراة الثاني في هذا اللقاء. ياتي مبكرا بعد تمريرة رائعة من جانب حمد الله. الكرة خلف الدفاع، معتوق عبد الله معتوق الذي كان بانفراد مباشر امام المرمى امام ابو ندى ينجح في ان يسجل الهدف، وبالتالي اصبحت 2-1. هذه البداية لشوط المباراة الثاني في هذا اللقاء لا شك بأنها تعطي عودة الثقة للشباب ولجماهيره وكذلك للسيد. ما زالت الفرصة قائمة. يانيك كراسكو مر يرسل كرة عرضية. حمد الله، عاد الشباب للقاء. حمد الله صنع الأول وسجل الثاني. عاد الليث مرة أخرى. 2-2. نحن ننطلق من جديد ونبدأ من جديد. الشباب يعود للمباراة ويعدل النتيجة. يانيك كراسكو مر بهذه الطريقة وأرسل كرة عرضية في هذا المكان. ليس بإمكاني حمد الله أن يضيع فرصة في داخل المنطقة، لكن مجهود فردي كبير كان من كراسكو الذي ينجح في أن يعدل النتيجة للشباب. 2-2.